اشبع دبيتي. لا والله يا هلا بالغالية، يا هلا بشمعة الدار، افراقك ظلمة وملقاك الضوى يابا. بنت الاصل والعز والطيب، شيخة وبنت وبنت هجاوي. هلا. مشتاقين عيوني. هلا هلا. مشتاقين لك. بيبي. ها حبيبي، اقوم افتح لك الجنطة؟ اي والله ام توفيق، ملابسي الوسخة كلها هنا، يا ريت تاخذين تغسلين يمك. الا عاد حصتنا وين بديعة؟ يا حصة ام علاء، حصتك تاخذيها من الوكيل حبيبة. لا خالة، الهدايا الهدايا، قصدها الهدايا. هاي منين هاي محلق الشظادة؟ ما شايفتها. عيوني بديعة، قصدها ما جابت لنا وياك صاغة، هدمة، قطعة قماش. يا قطعة قماش بنت العشوائيات، منين جاية؟ من الشارجة؟ غير اوروبا. بعدين هدمة وقطعة قماش شلون اقولها بالانجليزي؟ انا وين رجعت؟ شو وقت الله يخلصني من هالشكول طايح حضاري مالتها. هاي اخلاق اوروبا، هاي قدام شن، هاي نتائج السياحة بشوارع فرنسا. لا خليني اشوف كان اخلاق فرنسا شلون.